الدراري السلام عليكم، السلام عليكم، مساء الخير على وجه الخير ولا خوتي كلهم الصغار والكبار وكاع الناس اللي كيشاهدوا خوهم فريد وكيدير لي commentaire قد الوطن ويكتب لي ويدير قليب ويبارطاجي كاع داك الشيء، تنشكرك عليه وشكرا بزاف لان عرفتيني على بزاف ديال الناس. مشينا حتى للهند والصين وكوريا الجنوبية واوهايو، ومشينا عرفتي شي مناطق. هاد الفيديوهات بداك ال partage اللي كتبارطاجي مشينا عرفونا ناس، عرفتي شي ولاد حومتي ما شفتهمش من شي 95 غادروا التراب الوطني، شي مشى للبرازيل، شي مشى للكونغو، وهضروا معايا appel vidéo. والله الا بكيت. انت ملي كتهضر مع شي ولد حومتك وشحال ماشي شي 15 عام ولا 10 سنين، ترى الحمار. على ذكر هادشي، قبيلة جيت مشيت نحسن وجهي، لقيت واحد السيد عرفتي شحال ما شفتوش، وزي غادا ل 15 عام ما نظرتوش، ما شفتوش مسكين، وتوفى لي الوالد ديالو هاد الايام، وعزيت خوتو، هو باقي ما شفتوش، عزيت خوتو عزيت داكشي، شفتو بست لي راسو شي 8 ديال المرات. ها اللي كتقولوا لنا كتبوسوا اليدين وكذا، حتى حنا كنبوسوا الريوس الناس، كتشد من عند المراة بانيو ديال الخبز ودير با احمد وتجي تبوس لي يديها تقول لها صافي سيري الوالدة، شي شوية نجيبوا لك حتى للدار. المغاربة معروفين شعب مضياف، و كتشوف صاحبي كنكون انا وصاحبي تيخرج في جدو با سيدي كيدير، حتى انا كنبوس ليدي، حتى هو تيولي حتى با سيدي حتى انا، فهمتي ال plan. بست ليه راسو وعنكتو، فين؟ قال لي فريد عقلتي ايامات كذا كذا كذا، هو كان كبر مني. قلت له فين هي ديك الوقيته، وجبدنا والله يا سيدي لا عيني غرغروا. المهم شكرا لكم بزاف، وكون قلبك زوين ربي غيدبر لك عا في المزيانه، والله ما تخاف، والله ما تخاف، ربي يدبر لك عيف المزيانه، وكنت تبغي حتى الناس المزيان ما تخافش، لا خوف عليك ولا هم يحزنون. سير كون هاني، سير بعينك مغمضين، ما تجريسه ما تبراكه ما يطيحوا لك فلوس ما تمرض ما والو، كون انت مزيان وبغي عباد الله الخير. اي والله. وانا خارج من الزنقة ديال ولد مونتيفي راشي الطواهري، خارج من ديك الزنقة ملي كنكون جاي نجي الطاكسيات كنفتل، ما كنبغيش نجي على الشارع، كنجي الصط مط دغيا كنوصل للدار. هادشي مع شي 3 ديال العشية، كليت الحوت ديك النهار، ضربت الحوت انا وعبد الحق المهرب وشي جوج شيافر، ضربنا الحوت عند عبد القادر، سله ديال الحوت هكا بايله هكذا. وانا جاي واحد الساعة كنسمع فريد كريعينه وفريد وكريعينه. دابا شكون كيعيط ليا كريعينه؟ هذاك اللي مطلوق معايا وعنده معايا وكذا وبالضحك وكذا، وانا هانيه ما كنتقلقش منه زعما يقول لي شي واحد ولا شي لعيب، اش انا كابره معايا من صغري، من صغري كابره معايا. والله يرحمه مسكين كان كيجي من القرنه، كنمشيو كيجيب الفراقش معاه، كنمشي كيجيب الفراقش بزايد جوج خناشي، كنمشيو نحرقوهم انا وخويا ونجيبوهم للدار ونحيدوا لهم دوك الفراقش القداميين، دوك الصبابط القداميين، ويتحكوا بالسلك وكذا ونخرجوهم نبيعوهم. باقي تنعقل انا 1000 فرانك القداميين واللورانيين 140، اللورانيين مع تيكونوا رقاق والقداميين تيكونوا غلاط، وتهزات عندنا كريهنا هذيك الوقيته كاع ما كنتقلق. المهم وانا ندور سمطموطي بانت لي واحد البنت شبه كنعرفها بحال دازت من حدايا، هي قديمة، هي ماشي بنت البلاد، بنت سلا ولكن ماشي بنت الحومه، ها هي مسكينه جابتها القدرة لهنا وهي تلصق شدها العيار، لان القرية ولافه، قرية ولافه، الناس راه ما عرفتش منين جات عاد تقدى ولات لاصقه هنايا، كرات هنا وسكنات هنا وباعت لهيه ولات هنا. والله العظيم ها القصة ديال العساكره اللي قلت لكم، كان عاد تيتقدى تا ولا بزناز، من ولا بزناز ولا عنصر ولا كيبيعها ولا كذا ولا ضارب طونت الحبس في الاخر مسكين حماق. قرية ولافه لان كان فيها واحد الهيت ما كاينش في شي بلايص اخرين، السواني فيها لافوارات، فيها الحلقة، فيها البزنازه، فيها القرابة وكبيره، فهمتي ال plan. وهاد البنت هادي ملي درت بحال شفتها بحال كنعرفها وهي كتعرفني ومخلوعه مني وشاده حبيره في يديها والمكالمه دايزه. قلت لي انا، قالت لي انت فريد ياك؟ قلت لها فريد كريعينه هو انا. قالت لي اجي واحد الدقيقة، وقفتني حدا واحد الصالون، هاد الدار اللي غنوقف عليها فيها صالون ديال الرجال من هنا مع جات شوكه، جوج فرصادات، صالون ديال الرجال من هنا والصالون ديال العيالات من هنا، هما عائلة وحده خوت، الراجل داير صالون واختو دايرة. قلت لك واحد السيد بغى يهضر معاك، وانا نشد التليفون. الو السلام عليكم. قال لي عليكم السلام، هي الاولى، كي داير؟ بخير هاني. وكيهضر معايا قاصح. قال لي عرفتيني؟ قلت له لا ما عرفتكش. قال لي معاك فلان. شكون فلان؟ ويجبد لي اللقب. ويلي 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 ويلي، فين اخويا؟ صاحبي وعشيري، صاحبي وولد الناس وعشيري وخصيم. جيت لاخطر chambre مصوبن لعندهم بالعاني. شاف كارتي صيفطني تما المدير، ماشي شاف كارتي، صيفطني زعما ل 19 باش 19 غرفة المجانين، هما كلهم صحابي، محيسين الضاب، شعيب الهرش، كلهم بخير معايا. ضربت معاهم ليلة وحده، حتى واحد ما دار معايا مزيان. هذيك فينا فريد هانيه كريعنا مالك على الجاب، وكان ما دوا معايا حتى واحد. اشو غرفة ديال المجانين. هو ينوض، هو انا كنعرف صاحبه، هو ماشي صاحبي، كنعرف صاحبه بو عزه الدرعي ولد بلادو. بو عزه ملي كان كيجي ريح معايا تيكون معاه هو، وكندوروا الهضرة كذا، حتى ولا عندي معاه. هو ينوض هي كريعينه لابس واحد الجلابه كحلة، عرفتي داير بحال الراي، ومسخوط ومسخوط. هاد الوقيته كانت عنده 3 سنين. درت شوية، قلت له، قال لي اجي. نزل مسكين لتحت، قال لي ضرب بلاصتي خايف. قال لي ضرب بلاصتي، راه هنا غير العاوين، ضرب بلاصتي. وجبد لي مسكين طريف، قال لي تكيف اخي كريعينه. قال لي كميت، انا كميت 4 الجوانات بوحدي. قال لي كميت، اللي بقى بقى، اللي ما بقاش راه خوك انا. قلت لي لا. قال لي والله رشيد سميتو، الله يعمر هذا. وديك الليلة فاش بت معاه مشيت في حالي، وبقى لي بين عيني فيما كنكون مزوهر محيح كذا، مع كنكون برا راه كنكون محيح في الكروه، كندوز نهبهب عليه، نتعامل معاه، نتسخر ليه. جبت له 100 غرام واحد النهار من حيدها، مهبط في الصوبه معنا واحد السي الباشا كيتيق فيا. السي الباشا كيدخل كلشي، زامت كلشي، زامت صحاب الصوبه، صحاب الصوبه مع تيقولوا له عباد الله، تيقول لهم صحاب الصوبه بو الباشا راه كيجيبوا الدكاكه. واحد l'assise دخلهم كاملين بالخميس. عيط لي كريعينه، راه عبد الغني السنفور راه حاضر. قال لي هبط فريد جيب الصوبه. جبت حيت كاين كتجيب الصوبه وكتجيب الزيادة، كتجيب 3 البتيات، كل quartier كتجيب لي 3 البتيات، 2 بتيات ونص 3، وكتجيب الزيادة حيت كتبقى عا كتلاوح. مول الكوزينة كيقول لك جي عاوتاني عمر، منها تخوي ليه، منها تساعدو، منها تخوي ليه داكشي، بلا ما في العشية يبقاو يحماقوا وما يبقاو يخويو داكشي. مع كتشيط الصوبه. الحبس كبير اصاحبي، 50 واحد اللي تينقي في الفول وفي الحماص وفي العدس، 50 مسجون، وما عرفتش 40 مسجون اللي كيخرجوا، لان الحبس كبير. في حي النساء، في حيبه، في حي جيب، في حي دال، ميم واحد، ميم جوج، حي الف، ساحة، المصحه، سلا جوج، كاين حتى سلا جوج اخوان، حي الجديد. الصوبه تتبقى عاد طيب، تيهبطوا تنقول لك 50 واحد اللي كاع تينقي من داكشي د الحماص والعيبات. المهم ما عليناش. هو يعيط لي، غنمشي نجيبها من عند ولد عمو احمد. قال لي غتمشي ل 17 ديال الحيبه وغتطلع نيشان، غتلقى احمد واقف تما، لان déjà هو صيفط شي واحد ولكن ما جابهاش، درع عليه شي motard. لقيت واحد السي الرحموني تيعرفني فريد. قال لي، قلت له نطلع نشوف واحد الدري عشيري وغادي نهبط بحالي. قال لي عندك؟ قلت له والله انت قلبني دابا، انت قلب. قال لي لا غتجيب. قلت له والله ما غنجيب. مشيت جبت له 100 غرام، عطاني 2 قطبان. قلت له بزاف. راه قال لي شد فريد انت خويا، وفيه من عدم حبه نادم، ونقول له شدوني مالي الوقت وانا اللوحة، علقت وانا اللوحة، ولا نقول له ما وصلتش عنده ونصنت حتى الاخر. كيفاش انا وصلت لعندك وما غنتلاقاوش كاع، ما غنتلاقاوش. الاخر كاع ما يخليوه يدخل عندنا الاصلاحية، الاخر يخرج والاخر ما يخليوش يدخل. وتا لا جابوه كاع نقول بوس محمد ولا باربي، هذاك راه عندي مع العداوة باربي، يجريو عليه. وجبتها لي والله حتى جبتها لي، وانا معروف انا في السجن، انا مقص لك وما نديش لك، تسخرني انا مقص، ولكن باش نخبطك ندي لك كل شيء، لا نديش لك كل شيء، ماشي زعما خايف ولا لا، ها كنخليه هكا كما احسن، قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. انا غندي لك دابا، انت ما غادي غندخل انا، غتصبر نص ساعة الاولى، نص ساعة الثانية، الرجل غتزكى، غيبقاو على الموظف يدور، غتبقى زداف بوك زداف، مالك كريعينه مالو، عطيته 100 درهم، تيبيع عطيته وداليه، وغتولي ما باقيش تخرج انت، وغيصوبنوك، وغتولي فهمتي ال plan. ما كنديش، وكيتيق فيا بنادم، كنبقى برا كيتيق فيا بنادم، اي حشيش العيبات كي فريد تيعيط لي، عارفني غندور مع الدورة، غنفروي عندي كلشي عندي، نمقص من عنده هو ونمشي عند الاخر حتى هو نقول له راه ليا، ولكن باش ندي ما نديش. قال لي تهلا في الاستاذة. قلت له مال حبك، شنو بغيتيني نختطفها؟ بقى تيضحك. قلت له هي، قلت له فين كاريه؟ قال لي هي راه غتقول لك كاريه عند واحد البنت تنعرفها. مشيت عند ديك البنت، قلت لها شوفي شي نهار شي لعيبة تساليها. قالت لي فريد سولها عمري حفيتها، وهي راه ظريفة، كنعيط لها تعاوني في الدار وكنتعامل معاها، ما هي مسكينه مبليه. وتخيل هاد الدري هذا ما كيجي عنده حتى واحد، هاد الدري رشيد ما كيجي عنده حتى واحد، لان كحلة جاب روح، جاب 30 عام ديال الحبس، دبر عليها، طيح روح في ميسة ديال القمر. وهاد البنت راه ماشي هو كي ماشي هو من نهار طاح كانت معاه، لا، عرفها في التليفون، دور نمره علاويه، بغى يتمشغل، بغى يدوز شوية ديال الحبس، 30 صم عيط لها من سونطرال وشدات له مسكينه هاد الدريويشه، وبدات تتهضر معاه وبغاتو وبغاها وتسلط، راه داروا اللاكط حميد اللاكط. المهم بقيت كنهضر انا وياه، قال لي شوف اخويا فريد تهلا فيها، راك عارف هي ساكنة في حومتك وكذا وحومتك فيها الطير. قلت له راه كان داك الشيء. قال لي كيفاش؟ قلت له كان داك الشيء، ما بقاش داك الشيء. هي تخصها شي حاجة، هي النمرة نخليها عندنا، خصها شي حاجة، شي لعيبة في الخير. قال لي شنو؟ قلت له في الخير، اي حاجة في الخير عيط لي اخي رشيد، النمرة هي عندك ولا نعطيها هي النمرة، اي حاجة عيط لي خوك انا. ولي ديما كنتباشر انا وياه، كنصيفط ليه تعيبيات ديال 1000 ريال، مرة كنكون مزور شي نهار شحال ما هضرش معايا، ما هضرش انا وياه شي 7 شهور، وهي كنتلاقى انا وياه، سلم عليك رشيد، سول فيك رشيد كذا، كنقول لها واش انت هاني هاني. مرة مرة كنهبط عند ديك البنت، كنقول لها شوف، كتقول لي فريد زيد كون هاني. شي نهار زعما مع كاريين البنات بزاف، كتقول لي البنات كلهم اللي هنايا كتشقى ليهم وعايشة بخير، وكتصيفط لها الدري هذا وها الكودات، كل 15 يوم كتصيفط لي 1000 درهم، 1400 درهم، 1500 درهم، وفين ما صيفطها مسكينه، فين ما صيفطها. الله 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 الله، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي حيت البرد. ايه بقاو معايا ما حدي مشحون. ها شوف بقاو معايا الدراري، سمحوا لي البرد الدراري البرد. بقاو معايا الدراري. ها دابا لوز فين ما صيفطها مسكينه كتمشي، هو عنده واحد اختو مجوجه وعزيز عليها هو، وكتقاتل معاه مرة مرة مسكينه، كتخطف شي 7000 ريال وشي 6000 ريال وتهبب عليه، تصيفط عليه direct code للحبس، mandat للحبس. وهاد البنت مسكينه وتزوجوا هما، حيت واحد النهار غادي غنتخلص. هو شحال ما هضر معايا، ما هضرش معايا شي 5 شهور. وكما قلت لكم بنت راه ديما كنتلاقى معايا عند مصطفى، كنتلاقى مع حدا ال terrain، كنتلاقى معها كتاكل الحوت عند عبد القادر، ما عندنا بزاف ديال القلايه، ولا كنلقاه هز العيبات جافين اتواش، كنقول لها فين هانيه ياك ما يد المساعدة، كتقول يلاه حفظك اخويا فريد سير كما مهيب عليا. وشوف والله شاهد على كلامي، كدوز من حداك وكون واقف مع ولاد الحومه، كنعنقها وكنقول تنبوس لها راسها، تنقول لهم هي فريد، تنقول شي نهار شي زعما هذه راه اختنا دريويشه ومسكينه وقاتلها البلية. وعيط ليا وسبحان الله العظيم، عيط لي الاستاذ تيفيكتي في الفلوس على ال personnel. بقيت انا الاخر كنت كنشد 56000، بديتها ب 56000 ريال، والله الا ب 6، عرفتي اول مرة عطاني 56000 ريال قلبي مشى حتى لجيتي يدو رجع زدك دك. في حياتي 56000 ريال، انت يلاه خارج من السجن وكذا، يلاه مبوم شي عامين ولا ما عرفتش شي لعيبات بحال هكا، واش هاد 56000 ريال؟ والدوام ديما كل شهر تيجبد لي 56 كل شهر، مرة تيخليها لي عند واحد الدري صاحبي فوزي، مرة تيعطيها لي هو، الاغلبية كيعطيها لي هو، قليل اللي كنلقاه عند فوزي. خدمت معاه شي عام وحبسنا من الخدمة، ريا ديك القهوة حيدها، شي ناس نوضوا عليه الصداع وكذا والطرق وحيدها معايا، بيار ماشي autorisé، بيار وقهوة فيه الماكلة. ضربت شي 4 شهور وعيطت لي، خدمت معاه عاوتاني في شارع محمد الخامس. المهم ما عليناش، عيط لي مع الخلاص، راه فينا عزي وغبور هادي وكيداير واني وبخير. قلت له جابك الله بحال درهم ديال الحلال. انا en face معايا واحد خينا سميتو بالعيد، هما خوت en face معايا، بقال وعنده الكارو وعنده les couches وعنده حب رشاد وعنده كاع الاتواشي، وانا نقصته جوج تعبئات 1000 ريال 1000 ريال، وحده اتصالات وحده ميديتيل. قلت له شوف راه واحد اللعيبة انا غندوز لختنا 300 درهم، وشحال دعا معايا الله يحفظك اخويا فريد. قال لي شوف شنو بان لك في هذه البنت هذه؟ قلت له كيفاش؟ هذيك النهار قال لي شنو بان لك زعما في هذه البنت؟ قلت له انت شنو بان لك؟ حيت انا ما عمري جبت مع الهضره، حيت انا ما قالش لي عرفت في التليفون، ما عرفتش داكشي بيناتهم. قال لي اخي فريد راه باغي نتزوج بها وكذا والطرق، راك عارف دابا خوك عنده حبيات واللعيبات وسونطرال وناوي معاه الحلال واللعيبات. قلت له وانت شنو بان لك؟ قال لي شنو بان لك انت؟ تتشوف على شي حاجه؟ قلت له شوف البنت ظريفة دريويشه سترها يسترك الله. قال لي شنو؟ قال لي راه كنجمعوا الوراق، اختو اللي واقفة معاه، اختو راجلها. قلت له جمع الوريقات اخويا تزوجوا. عطاتها 300 درهم، عرفتي شدات في قلبها. قلت لي سيري فريد الله يسهل عليك. قلت لها خوك انا ومازال كل شهر نبان عندك. الساعة هاد البنت ضربت انا شي صريف رحلات، مابقيتش كنشوفها، وتا هو مابقاش كيعيط لي. حتى تلاقيت مع واحد الدري صاحبنا كانت عنده 20 عام سميتو مصطفى، وسولتو عليه، قال لي راه كانت عنده واحد النمرة فيها صفر كذا. قلت له انا، قال لي طفات ديك النمرة، حيت هو nerveux ما تيهضرش بزاف، هو ظريف كيمشي يدير بحال هكا وما تيهضرش بزاف ومريض بالقمر. وعاد مشاو سدوا عليه 30 عام عنده، وعنده شي 3 ديال المحاولات القتل ولا شي 4 في السجن، والله القسم الا شي 3 ولا شي 4 محاولات القتل، وتينغز وما تيدويش ورويجل خصيب. شو سبحان الله العظيم. قال لي خي فريد راه هاد البنت هادي راه تدير معايا شي حوايج. قلت له راه كتقول لي وباينه معاملة معاه، حيت انا عارف هادشي، عارف هادشي ديال بنت ما كتعرفها ما كتعرفك وكتشد معاك الهضرة 10 صافي صافي مسكينه كتموت معاك، واخا ما عرفتش متحيده مسكينه من هنا وتصيفط عليك. راه حيت حنا شفنا هاد ال catégorie، شفناهم وانا عشت معاهم وما نساش خيرهم. عرفتي واحد البنت، بنت مكناس، شي لما جاوبتهاش تتبغي تسطى، صيفطات لي شي 180 الف ريال، النص غير تعابه، والله الا غير تعابه النص. اكثر سبتو حد ديما سبتو حد كتصيفط لي جوج تعبيات 1000 ريال 1000 ريال، ومرة كتصيفط لي 1000 درهم 800 درهم 900 درهم كود على حساب الحبس. عمري شفتها، ما عمري شفتها، حيت ما عنديش كيفاش تصيفط لي carte mémoire، وما عنديش كيفاش زعما بعيدة، هي كتسكن في حمريه. بنت عرفتي الله يعمرها دار وحق الله. وخرجت وما اتصلت بها ما حتى شي حاجة، ما حتى شي حاجة، حيت خرجت سحرات عليا الضبه. كنت عاوتاني رمت، كنت وليت كنهضر مع الضبه، دبرت على الضبه ولا شي هي اللي عاودت لكم كنت غنتزوج بها. خرجت ما درتش، ما شفتش في مكناس، شفت في الضبه صافي. اما هذيك كانت تصدق، عرفتي كي دايرة، والصوت ديال باينة قرطاسه، الصوت ديالها راه حق عشيري. قال لي كي دايرة والزوينه، قلت له زوينة الزين في القلب، قلت ليه والله الا قال لي واش زوينة، حبك انت كتقلب على الزين. لقيتي البنت مسكينه كتصيفط لك في الكودات وتتشري ليه في الحوايج مسكينه والمايوات، عرفتي كتعامل معاه معاملة، حيت الا بغيتي تصيفط كوليا كتصيفطها كرتونة كطلع لهاد البوسطه وبلا كارت ديالك وباللعيبات وكذا، وتراك كتصيفط كرتونة في اي مكان بغيتي. وقلت له كتصيفط تتسول على الزين. قال لي شنو؟ قلت له حبك تتسول على الزين. قلت له البنت الزين عندها في القلب، قلت له راه صميم راه بحالي، قلت له انت حبك عزي. قال لي قلت له راه عزية بحالها بحالي بحالك. قلت له زوين، قلت له والله حتى زوينة مسكينه والقلب ديالها، قلت له زوين. قال لي راه غامرة معايا خويا فريد، راه خاسر عليا مسكينه صريف وكذا وباغا تتزوج بيا. قلت له تزوج، اللهم تزوجتي بها ما انت راجل عندك 30 عام. قال لي عندي 30 عام. قلت له جمع سالات، الا لقيتي هادي بغاتك وانت عندك 30 عام وبغاتك، واش بغيتي؟ واش بغيتي حبك؟ الناس راه كتكون مجوجه بيها وكتمشي للحبس عام 6 شهور كتطلقها وتصاحب مع صاحبها. هذوك الحماق، كنهضرش انا على بنات الناس، بنات الناس حاشا ولا يتمثل يديروا بحال هكا، كنهضر على دوك الحماق. هي مجوجه به، عشيره طاح، عشيره طاح، وصاحب عشيره يلاه خرج، صاحبت معاه كتعيط ليه في التليفون زعما باش تخرج الروح طيح، الكوارث الطبيعية توقع، وداك الشيء اللي كيكون، داك الشيء اللي كيكون. هاد الدري بيضاوي مسكين بحال هكا، الدري بيضاوي هكا، البنت قرطاسه وفيها الزهايمر، عينيها خضر، هي معاه، هي مع صاحبه، هي معاه، هي صاحبه. تشد الدري ومجوجه به، وقيله حامله، وهو في الحبس وهي ولدات في ال civil وطلقاته، طلقاته وهو في السجن. مالا مصاحبه مع عشيره الغريم التقليدي ديالو. السيد خرج عنده شي واحد قال له شوف واه خيتي قلب عليها كذا، عندك الطرق قديم. قال له كيفاش؟ قال له راه هي وخونا راه مراومين وكذا، والطرق راه قبيلة شفتهم في السي 90 راه طلعوا للدار. السيد عرفتي الزغب ديالو وقف ويحماق، ترى والده مع الراجل اصاحبي، ودارت له 7 في 4 وطلقات وحمقات الدري. تا امو قالت له اسمع اسمع وليدي، كاينين بنات الناس بزاف، سمح في حبه، الدري غيكبر ويعرفك. كيفاش؟ قال لي يا امي شوف يا امي كذا. قالت له النهار الاول شنو قلت له؟ هذيك زطيونا حتى تحنقز بزاف. طلع مشى تيس عليهم، جاتو شي اخبارية راه هما تما تيس عليهم. خونا هرب وخيتي حصلات، تضرب شي ضربه في وسط المنطقة، ناض طار وخيتي بقات عاركه تما. 3 ديال النغزات قتلها في البلاصة، قتلها ومشى لل commissariat بجنويته، لاح لهم بجنويه، قال لهم عشيري مالو؟ قال لهم راه قتلت المراة ديالي، لقيتها مع عشيري راه قتلتها، واقيلا راه ماتت. كيفاش؟ قال لهم راه واقيلا راه ماتت. شوية الناس جايين، النافيان فين مشى قدم راسو، الناس جاية كتبكي وكتغاوت، بقاو جالس تما 25 عام ديال الحبس. خلى الوليد وقتل امو وقتل راسو هو وقتل امو حتى هي بالفقايص وقتل موت البنت، خربقوا حبه، واللي نايض عليه الصداع خدا عام ونص ديال الحبس. اللي نايض عليه الصداع الشاهد العيان، حيت هو اللي دلب داكشي، كنا ناعسين دخل عنا ضربني انا هربت وهي حصلات، خدا 25 عام ديال الحبس. هو تسطيه، راه كاينين بحال هادشي. شي صاحبنا تعرف على واحد البنت وهي قرطاسه في السجن، هي قرطاسه، ومني تلاقاو في ال civil ما عجبهاش. السيدة بدات كتهرب عليه واللعيبات، هو mafiosi، هو عندهم هذاك الشيء ديال الصفائح وداك الشيء ديال الطوموبيلات واللعيبات. ما عجبهاش الدراري، اش غيدير؟ غيسحر عليها الليل كله، هو تيسحر عليها، بغيت غير نشوفك اخر مكالمة، بغيت نقول لك اخر هضره، بغيت نهضر معاك وكذا، obligatoire خصك تفهمي هاد الهضرة اللي بغيت نقول لك. سحر على البنت، البنت جاية لعندو مسكينه بنيتها داها جيت البحر. شوف باش تعرف الترعوانيت، انا بعدا ما نضربش بنت، والله ما نضربها كاع، تنوض شي حيت فايت دابز مع البنات دراع، عطيني نعطيك البوليط وكذا، كندابزو حتى هي كتكون مسخوطه. اما باش نضرب بنت بملاسه ولا نزرب عليها شي ضربه ديال بحال غنضرب شي دري، لا، خسرها من جوج جوايه، من هنا ومن هنا، دار لها داكشي ديال فرويه هنا وفرويه هو يورك عليها، والبنت زوينة ومبوكسه. والله العظيم ما عجبو، هي هو ما عجبهاش، هو تا هو واخد حقه من الزنا، هي شوف هي ما بغاتوش. راه وقعت بزاف ديال الناس تعرفوا في الانترنت، نهار تشافوا في الواقع قالت لي خويا، ولا تا هو قال لي اختي انت ما عجبتينيش، ولا قالت لي انت خويا ما عجبتينيش، ولا بداو كيتهربوا بشوية بشوية. وقعات. حتى انا واحد البنت كنت كنهضر معاها وجات لعندي، هي قالت لي خويا انت ما عجبتي، هو كريعينه، قلت لها انت هي كذا، قالت لي قلت لها انا، قلت لي ما عجبتينيش انا، قلت لها انا والله ما عجبتيني بالله. قلت محمد يلاه نمشيو بحالنا، قال لي اسمع خليني، قلت له يلاه صاحبي تما كاص، يلاه. خليت حبه واقفة في الشارع ومشيت في حالاتي، طويلة وضاي يدير واحد الراس تاع عرفتي كداش، مع جاي لابسه واحد ال body بحال طالع ليها على يديها، ترى واحد التقارع قداش والتطواجات في يديها. انا في الاول ما كنتش غنقول لها هاد الهضرة هادي، كنت غنساوي معاها والعيبات، الساعة هي زربات عليا وانا داير الترطيبه ولابس واحد الكابيتو زرق ومباشر ومدبدب، يلاه كنت خارج من السجن بوم بشي عام، شي عام ونص ولا شي عامين بحال هكا. قلت لي ما عجبتينيش، قلت لها انت والله ما عجبتي حبي بالرب، شوفي كي دايرة انت. قلت لي شنو انت كي دايرة؟ كانت بغات دابز معاها، طويلة وبلانديه فخاضه عرفتي قداش، بحال ديك النيجيريه اللي كانت كتجري 100 متر، شي ديك النيجيريه اللي كانت كتجري مع ويليامز. قال لك المذيع غاب من السيقان، يا بوحده وغاب من السيقان. وقعت لي مع بنت، واحد البنت، بنت اخرى في تقدم، ما قالتهاش لي، ولكن بحال لمحات لي، قالت لي ما عجبتينيش بواحد الطريقة والله العظيم. وفي التليفون عرفتي تتحماق لما جاوبتهاش وتسطا وتصيفط التعبئات والحب وكذا، شنو نسميوها، واش غزلان واش نريمان واش نورهان، وانا كنقول لها لا نسميوه موسى ولا عبد الكبير ولا حميد ولا رزقي ولا شي لعيبة. راه كنوصلوا فهمتي شنو تسمي شنو كذا وعلى من نعرضوا، لا ما تعرضش على الحبات. تنقول لها انا ما تعرضيش لي على صحاب الحرقوس. وملي خرجت انا عرفتي متشوق فهمتيني، هو ضارب حطيط على قد الحال معايا، يلاه عاد خارج صنيدي لا عاد على قد الحال، باقي ما مدبره ما والو من العيبات، خارج ما عندي واحد التوني ما بيش، واحد الصناديله حتى هي زويونه اديداس تقيشطرات، المهم باينة لبسه ديال الحبس، وهاز مقفط رجل. وداني واحد الدري صاحبي بموطور، داني بركمان ولا مارك ليوناردو، موطور كبير رمادي باقي جديد، حتى صاحبي يلاه خارج من 12 عام، نور الدين، واحد الدري الله يعمر هذا نور الدين، بقى غادي وشاد فيه، قال لي صافي عزي، قال لي ما عجبتيهاش اصاحبي، عرفتيني راه وليت حمر. وقفنا حدا واحد المخبازه، بقيت قلت له يلا زعما نمشيو جهة البحر، قالت لي صافي سير اصاحبي سير تنعيط لك. المهم لمحات لي ما عجبتش، وما شنو شنق عليها صحة، حتى واحد ما كيدي شي واحد صحة الا رجال الامن هما اللي كيديو بنادم صحة. واحد الدري صاحبنا مبوكس عنده 15 عام ديال الحبس، والحبس كله عزيز عليه، قمار مريض بالقمر، مطيح روحه على ود خالته وقيله ولا ما عرفتش عمته، وظريف وكوايري وقتله ديال الضحك ومحبوب. واحد شاف quartier ولد حومته وما معناش في ال quartier، في quartier اخر موصي عليه الشيفان، تيقول لهم زعما واحد شاف quartier عنده كلمة على قولة الله اكبر، عنده كلمة، وقال لهم هذا تهلاو فيه، وبقاو طالقين ليه اللعب. هو ما كيجبد لاصدا على والو، عارفينو كيقمار وكذا، وملي كيجمع كيدبر على مول الوقت وكذا وكيزور. وفي هذه الموجه ديال التليفونات ديال وانا كلشي مدبر على مولات الحرقوس، ولا كلشي تيهضر مع نمره، ما كاينش شي واحد اللي ما تيهضرش مع شي بنت. وتخيل طاح في واحد البنت بوغوصه جميلة، قالت له شوف داركم بلا ما يبقاو يجيو لعندكم والعيبات والاتواشي والطاق، ما بقاوش يجيو لعندكم. هي اللي ولات كتصيفط لي مع ولاد حوبتها، كتصيفط لي كود الحبس، وكتجي عنده الزيارة، كتخلص وكتجي لعنده الزيارة، والله حتى كتجي لعنده الزيارة، وحق الله كتمشي عند عائلته وكتقول لهم عطيني على الورقة، عطيوني على ورقة الزيارة، la carte اللي فيها تصويرته وكذا راه، وكتمشي على قولة الله اكبر. الدراري الله اكبر كبيرة عند الله، ما خلات ما حبو تا ارض وبلاد، زهراتو الكودات، وكيضرب عندنا المالبوره، ولا كيجي الميسا ديال القمر تيخسر 500 درهم 600 درهم ما تيتقلقش. اي واحد يخسر عاد هاد الورقة تشيكها، يا ينقر يا يقطع شي ورقة ديال الكارطه، المهم يدير شي حركة. لا هو لا محيح، ما بقاش كيمشي عند القماره كاع، ولا كيفيق حتى 12 مع مول الوقت طالقين اللي اللعب، ولا مزورو البنج مدبره كوافوره، عندها شي 4 ديال الكراسة وخدامين معاه بزاف ديال دوك الزعر ودوك الطوالات، وخد البنت مزوهره شريه، فصيفط لها التصاور ديالها، صيفط لها التصاور ديالها، السيدة حماقت مع راه دايرين تليفونات كاميرا، لقيتو دايرين تليفونات كاميرا موجودين، وعند دوك الواعرين كاينين، الواعرين عندهم بزاف، حيت تيهضر مع دارهم وتيهضر مع عشران وكذا، تيهضر ب appel vidéo مع المدام ديالو او مع الخليله ب appel vidéo. حنا ما نقدوش نديروه، غنهضروا به، ولكن غيدخلوا عندنا غيحيدوه لنا، وغينوض صداع وجمع رولوك وجمع حوايج. وهو مصور مدوز لاصيص مع شي دراري في السبعة، باش تنعرف دوك الدراري مليح، حيت انا شايف هاد التصاور، شايف العالم. دابا مثلا carte mémoire عندي انا يقد يكون شايف البيت تقريبا 5 ديال الشنابر في ال quartier، كنعطيه العشيري، عشيري كيعطي العشيرو بالليل ويتبادل هو وياه، المهم ما عليناش. صيفط ليه التصاور في carte mémoire، السيد مع الحبس ومزنفخ وزوين والبانكا والدري هو مبوكس وطويل والفورما وكذا والسناسل ديال النقره، السيد هو زوين متلفها وهي كبر منه حتى هي مبوكسه. صافي قلت لك عاش الرومانسية، ما بقى لا كيتناقر لا تيقمر لا تيتناحس لا والو، تيفيق حتى 12 جوج، ضرب شوية ديال الطراكسيو، عنده كلشي في بلاصتو، عنده الحليب، عنده الجبن، عنده التروسه ديال الحمر، كون بخير. وهو خصي ملي وقف عليه كيعطي شري هادشي الدراري صحابنا. وقف على شي واحد صاحبنا اللي بغيتي هز بيدي. شوف كنا شهدت واحد الدري، شهدت فيه بالخير، صاحبي مدوز معاه لاصيص. انا كانوا القمره مجموعين تما وهو مريح في لافابو فينا فريد، يعني طلعت ريح معاه، قال لي كتعرف واحد البنت كذا كذا، وقلت له البلاصة اللي جبتي لي بعيدة عليا، مازال تقول لي القرية حي مولاي اسماعيل كذا سله جديدة نقد، ولا كانوا حماق بحالنا نقد نعرفهم، اما لا كانت شي وحده فهمتيني كذا ما نعرفهاش. قال لي راه اشنو سميتها وشنو سميتها، وجبد لي التصاور، قلت له والله ما عرفت هاد البنت ما عمري شفتها. وقال لي راه كتعمر في واحد القهوة كذا، قلت له ما عمري شفتها وما عمري سمعت بها. المهم ما عليناش، شوية هو يدوز مكالمة، هي كتسامعه بيا ديك la vidéo دوك اللعيبات، déjà واقيلا قلت تقول له راه واقيلا راه كنعرفو هذا ولا هو ولد تماره وهي بنت سلا، وبدات يهضروا وياها، دوزوا لي شفت نهضر معاها، انا ما فيهش ديك الخصايل نعطيها شي mot de passe ولا شي، ما فيهش ديك الخصايل، تنهضر انا وياها فين بخير هاني وهذا كذا والطرق واللعب واش داروا معاك، واش بصح عطاوك 15؟ لا قلت لها راه عطاوني كذا كذا. المهم كي داير انت بخير؟ قالت لي شوف كي داير داك الدري، قلت لها شوف الدري خصيم الرجولة الله يعمرها دار، لا هو لا خوتو، راه مشيت معاه حتى للدار بصح الدري مشيت معاه حتى لدارهم، تعاملوا معايا هو وخوه، طبروا عليا هلوسوني، تعاملوا معايا بصريف، ديت معايا سطيله وجيت في حالاتي. داز شي 15 يوم، شي 15 يوم ولا شي 20 يوم، شي صباح فايق انا واحد الدري سميتو رشيد ولد حومتي، جاب ديال الملوي وكذا، اصلا حنا ما ناعسينش الليل كله، حنا كنلعبوا الرامي، تا هو قمار راجل كبير، جاب ديال الملوي في ذاك الصباح، توقف لي في الكريه وخرج قبل l'appel، توقف في الكريه مع مطلق مع مريض عزي. قلت له فين؟ قال لي اختنا راه صيفطت لك 600 درهم. قلت له ويلي؟ قال لي وحق الله عطاني 600 درهم ثلاثة ديال الزرقات. قلت له واش vrai؟ قال لي والله حتى vrai والله. قال لي اش غدير هاك، خلي عندك التليفون هي تصون عليك وهضر معاها. قال الله يحفظك اختي. قلت لي شوف اي لعبه خاصك شي حاجة، شوف راه كنصيفط لي صريف، كنصيفط لي الدكاكه، اي لعبه راه نصيفطها لي راه نقول لك راه هي مرتك. قلت لها شوفي غنبغي شي حاجة، قالت لي عطيني، قلت لها ما عنديش التليفون والله ما عندي التليفون، صافي راه نبغي شي حاجة راه ندوز لعندك. ولا كيتعامل معاه هو صاحبي كيتعامل معايا، ولكن ولا كيتعامل معايا زادت المعاملة تويشات، مرة يجي له حي شي ثلاثة ديال الاقراص ولا شي نص خطيب تقول لي عزي كماش، نكون مساطح انا وياه في الكروي، خشي يدو في الجيب جبت شي 1000 ريال مهيب عليا في طريق هذيك الشهادة اللي شهدت فيه. قلت له راه الدري خصيام ورويجل وكذا، قلت لي راه ناوية مع الحلال وكذا وانا عندي وليد، قلت له زعمي معاه حتى هو راه beau gosse، ها هو محيد لي واحد السنة لا كان مخبي عليك ولا كاذب عليك. لا حيحوتي كله سبحان الله، وشحال من واحد شدات لي، راه شحال من واحد ما عاودشناه، سولنا عليه لقيناه مع ديك الاستاذة اللي تكامشات معاه، صافي لاقات الحب وفهمتيني شربكاتو، يا بالرجوله يا بالحب يا بالسحور يا بالاي، المهم ولا لاصق. شحال من واحد ما جوج. السيد راه بان على واحد اللقطة في واحد الفيلم، حباتو واحد المشاهدة، حباتو، هزات النمرة ديال التليفون، عيطات للشخص، قالت له خويا داك الدري اللي كيمثل معاك اللي دار ديك اللقطة، داك الصميمر، داك العويزي، داك الزويون، كيفاش خصني نهضر معاه ضروري، عندي معاه شي لعيبات. ايوا خدا النمرة وخدات النمرة والو وكذا واللعيبات، الكحل في الابيض. ها لقطة الاستاذة لاباس عليها وكتسكن في النواحي ديال الصحراء، لاباس عليها وماشي دابا شوف راه ما المهم هي راه ما هو هي اللي خداتو، ماشي هو اللي خداها على الطمع، هي اللي خداتو برزقها بكذا وبغاتو. والمراة هي كبيرة لاشي 41 42 ما مزوجه ما والو ما كذا ولاباس عليها وقاريه ومثقفه، وتكامشات مع العويزي داتو، والعويزي دار ستافيط وامورو ولوز وبايع وشاد. قالت لي جلس ما دير والو، قال لي لا انا مكمل ولكن خصني ندير شي حاجة. قالت لي دير ان شاء الله هو ديال الله، غندير لك projet نسلفك، هادشي راه بصح موثوق، مصدر موثوق بحال اللي بعينيكم. قالت لي راه غنسلفك هادشي، حسبو سلف، ونبداو اولترا بدا حياة جديدة وبدا معاه. الله يعاونه الله يسهل عليه، الله يعاون اي واحد. وكاين اللي خرجوا تشعلات ليهم، ما نواوش الحلال وتشعلات ليهم، هي عوراتو هو ضربها للوجه، هي عاوتاني سحرات عليه. وقعوا بزاف ديال كنسمعوها لداخل، ولا كيصيفط لها شي واحد. دابا كتطفي عليه النمرة وكتولي تهضر مع واحد اخر في السبعة لتحت، فهمتي؟ وكتجي الخبار بالله، حيت الحبس الشرباكه، الشرباكه الحبس، النوامر كيفاش كيتسرقوا الله اعلم. دغيا كيسحروا لك على الاستاذ ديالك، كدور عليك كتولي مع واحد اخر، داكشي اللي كنت كتصيفط لك انت ولات كتصيفط لواحد اخر ولا عيبات. حيت شوف انت في السجن، هي كتقول لك شنو بغيتي، قول لي انت في السجن ما تتزورش، ويلي فاقدينك انت بدون رصيد بدون مأوى، بدون رصيد بدون مأوى، ما عندي حد عند الله. وانت تقول لك صافي شحال كتلبس؟ 43 حبه كاملة تلبسها، كتمشي تقلب لك على 43، تقاشر تا هما 43، سروال 86. ودابا راه ماشي vrai بصح هادشي، الناس خدامه كتسمع شنو طلع المختار، طلع ما المختار، صافي الاستاذ راه صيفطات لي مع المختار 500 درهم و tenue ديال الفروج وصنداله اديداس وجوج بولات. تكون عا بخير. وكاينوض حتى الصداع، صداع كينوض بزايد هو اللي واقع. وهما اللي وقت يدخلوا كيديو التليفونات طايفين مالهم على نمره، تتنوض تخاسر، عطيني نعطيك وبرقق بيا نبرقق بيا. ترى الحمار اطاويل يعاود لك تسطي الدراري تهلاو حتى الغدا عاوتاني وتفرفيه والحيحه. راه ما كرهتش نبقى مع حبكم حتى الغدا، كينقتلني البرد.